غطي على وشك الله يرضى عليكي. حاضر حاضر ابن عمي. ليكا ليكا هالبقلاوة، آه يا ويلي عالحلاوة. يا دخيل الله روق ابن عمي. شو بك انشلق وشك انت وياه وياه؟ ولمين هي حلوة وما حلوة ولاك حريمة؟ ضب لسانك ولا كلنا رجال. شبك لا يطق لك سيارة. عيوننا ولا عيونك؟ هي اصلا الفرج ببلاش. لسه بيقولوا لي اهدى ابو عضل. ولي على قامتي ارتفع ضغطه. سكروا باب الحارة يا رجال. مو انا مو انا مو انا مو انا. تسلم ايدك. اي والله كان بدهم اياها. فري عليك ابو عضل، هاي مشان الفرج ببلاش. هاي بتقل عيوني ولا عيونك؟ وهذا الرجال، وهي احلى بقلاوه. لك شبك شبك شو صار لك؟ لك قومي قومي. ولي علي شكلها انطرقت عين ابن عمي. شبك؟ هي قبر قلبي. ولك ايه كانوا 13 واحد مسلحين وباصبع واحد منه خلص عليهم كلهم. بغار علي تاج راسي. وقاموا مسكروا دحشون دحوشه ودعسون تحت رجلي، وقاموا زتهم فوق ولولا حفير ورماهم على الارض، وقال لي طيري على البيت قبل ما ابلش فيهم يا عروستي. كل الرجال طبوا وطار اعلم فيه. لك يقبر قلبي شو رجال، لك قبضاي ما ضل حدا ما شافه وانبهر فيه. لك هذا ابو عضال سمسوم ولا قلبي. افتحوا حارة وناسة يا رجال. حارة وناسة.